الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله. لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. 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 إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور